هي البيجامه اللي خديت. لقيت لكم واحد مول البيجامات ناضي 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 ناضي، عنده داكشي واعر البنات. شوفوا البيجامه اللي خديت، وخديت كذلك هادو. شوفوا لي هادو كي دايرين فنين البنات. غادي نبدا لكم بهاد ال support هذا اللي خديت عند المجد، واخيرا خديته. تشوفوا هادو اللي كنت شاركت معكم، ها هما راه جاب فيهم هاد الصغار هادو في ال noir وجابهم في الابيض. شوفوا كيفاش دايرين واعرين. هاد كاينه هادي ديال البانيني la marque فوما ديال الجابون. المهم الخضر والفواكه كديروهم هنا تيتخوا فيه العصير، وهنا تيتلح فيه داك ال déchet ديال داكشي اللي تعصر. صافي البنات، بالنسبة للثمن ديال هادي 280 قلتي لي؟ 28 على 28. 28 لا 28. صباح الخير، صباح النور الكبيدات الغزالات كي دايرين، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا بغيت نبوسكم من هنا ونقول لكم صباح الخير، والله يدخل عليكم هذا النهار هذا بالصحة والسلامة ان شاء الله، وبكل ما تمنيتو. اللي مقلقة الله يفرحها، واللي كتمنى شي حاجة الله يعطيها لها في خاطرو. المهم كنعطيكم الدعوة من الصباح باش ان شاء الله النهار ديالكم يدوز بخير وعلى خير. المهم اللي عندها شي مشكل تقول يا ربي تفرج عليا، وانا كنقول لكم من هنا امين. كتبوا حتى نتوما امين في les commentaires، والله يسهل على كل واحد كيتمنى شي حاجة والله يعطيها ليه في خاطرو يا ربي. المهم فرحانة نصور لكم هذا الفيديو هذا اليوم. المهم فقت راشقه ليا وقلت غنصور لكم ان شاء الله عاوتاني فيديو. لقيتوني يلاه غادي نلبس حويجاتي، غادي نمشي ان شاء الله. عندي واحد rendez-vous ديال الطبيب، غادي نمشي. عندي مشكل في عينيا، هاد العين اليسريه كنحس بها بحال غادي وكتجمع وكتحمر ليا، يعني داكشي كاع علاش مشيت انا درت النظرات زعما باش بدلتهم. بالحق هادشي كنشوفو باقي كيتزاد. المهم اليوم ان شاء الله عندي rendez-vous، عندي دابا 8:30 ديال الصباح، غادي نمشي هو الاول ان شاء الله هذا نشوف الطبيبة، وغادي نرجع ان شاء الله نلبس حويجاتي وغادي نديكم معايا لإنزكان ان شاء الله. غادي نمشي نجيب واحد اللعيبات عند الاجوادي كنت وصيتو عليهم، وغندير لكم واحد الخفان زربان، وغادي نمشي كذلك عند المجد حتى هو ان شاء الله، وغادي نصور لكم هاد المرة الطريق، غنصور لكم الطريق من الجهة الاخرى، حيت بزاف منكم كتسولوني على الطريق، واخا راني كنصور لكم وكنعاود، ولكن الناس اللي كيدخلوا جداد ما تيعرفوش صراحة الطريق ديالو. انا غنعاود نصور لكم ان شاء الله الطريق ديالو. وهنا حبيباتي كنشارك معكم اللبسه ديالي. لبست القميجه اللي كنت خديت عند LC Waikiki اللي كنت خديت في ال promotion، صراحة صدقات ليا واعرة البنات، هادي راه طويلة غير خشيتها هكذا في السروال. بالنسبة للسروال لبست هكذا سروال معاها noir، وهزيت هنا هذا ال sac هذا اللي كنت خديت من SHEIN. الا قلت لكم الثمن ديالو البنات قسما بالله غيصدمكم، 45 درهم. شفتو عند واحد الصديقة عائشة كنقول لها شكرا من هنا، واخيرا خديت ال sac. صراحة خديته انا واختي. وبالنسبة للسبرديله اللي بزاف منكم عجباتكم، غادي نخلي لكم اليوم ان شاء الله في صندوق الوصف الانستغرام ديال السيدة اللي خديتها عندها، الثمن ديالها 100 درهم. والله البنات ثمنها رخيص على زعما ال qualité ديالها زوينة وصحيحه ومريحه اهم حاجة. يلا دخلت صراحة ما بقيتش كاع مازال جيت حتى للدار، مشيت directement انسكان. المهم قبل ما نوريكم شنو كاين في الجديد عند المجد وعند كذلك عند الاجوادي، صراحة ما كنت غنصور لكم عند المجد، ولكن لقيت سلعه يلا تحطات جديدة وقلت ضروري نصورها لكم. صورت لكم صراحة غير لقطات، ما صورتش لكم كلشي. غنوريكم المشتريات ديالي هما الاولين. لقيت واحد ال support صراحة كنت كنقلب عليه وكان عجبني في مثلث، راه كنت صورته لكم ديك المرة، ودابا عجبني في هذا المربع المستطيل اللي جاب، واعر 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 حمقني، والثمن ديالو داير ليه 170 درهم البنات، واعر. نوريه لكم دابا، وغادي نوريكم المضمه اللي قلت لكم غادي نجيب عند الاجوادي، وكذلك les accessoires اللي جبت عنده ان شاء الله. حتى هو راه جاب لكم الجديد. خليكم في هذا الفيديو هذا من الاول حتى الاخير، ما تفلتوا حتى شي حاجة البنات. ناضي كناضي. غادي نبدا لكم بهاد ال support هذا اللي خديت عند المجد، واخيرا خديته. بلاتي نوريه لكم، غنجبدو من الكرتون ونوريه لكم. شوفوا يا البنات كيفاش داير هذا، حمقني. شوفوا هذا ممكن ديروه المملحات، الحلويات، كيف ما ممكن ديروا فيه الرويحات ديالكم، الماكياج. المهم راه متعدد الاستعمالات، هذا كيجي رائع حتى في الكوزينة الا مثلا بغيتو ديروا فيه العطريه، راه هذا متعدد الاستعمالات. دائما الماعن تنقول لكم نتوما كل واحد كيفاش زعما تشهي انه يشوفهم. وخديت كذلك هادو، شوفوا لي هادو كي دايرين فنين. فنين البنات. الثمن ديالهم 15 درهم، وشوفوا قداش راه ثقالين. انا خديت فيهم ثلاثة البنات. هادو ممكن ديروا فيهم شميعات، ممكن ديروا فيهم les sauces، ممكن ديروا فيهم بحال مايونيز وداك التخربيقين. المهم صراحة هادو كيف ما قلت لك ولا الحرور، هادو حتى هما متعددي الاستعمالات، صدقوا واعرين وكانوا عاجبيني، و une fois شفتوهم عنده وانا نطير عليهم، قلت ما يمكنش. ندوز دابا نشارك معكم شنو خديت عند الاجوادي. شوفوا ليا، واخيرا خديت داك ال collier اللي قلت لكم. هذا صراحة خلاني بلا عقل، عرفتي راه مباشرة كيبان احسن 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 من التصوير. عرفتي انتم شوفوا واعر واعر هذا. هذا كنت خديته عنده ديك المره، شوفوا كيدير واعر هذا، خصكم حتى هما تشوفوه مباشرة كيفاش داير. بالنسبة لهادو البنات راهم ما تيكشفوش، راهم 14 carats، راه قلتها لكم شحال من مره، بقاو دائما قراو هادوك اللي كاينين فيهم. وندوز دابا لل sautoir. بالنسبة لهاد ال sautoir هذا يلاه دخلهم جداد هادو، شوفوا قداش راه طويل، بلاتي نحل لكم باش تشوفوه كيفاش داير. المهم ما تديوش على هاد الشعكاكه، راه جيت عيانه من انزكان. شوفوا لي هذا كيفاش داير. les sautoirs يلاه دخلهم دابا اليوم دخل جديد، وقلت ما يمكنش ما نصورهمش لكم، والله ما كنتش معوله صراحة نصور، مشيت غير نقضي غراضي ونجي نجري، ولكن ما قلت ما يمكنش نخلي البنات بلاش. هانتوما راه يلاه دخل جديد، شوفوهم كيفاش دايرين واعرين. حتى اختي خدات عنده واحد الموديلات اخرين فنين فنين فنين. بالنسبة les sautoirs راه صورت لكم القصار الطوال، كاع الموديلات اللي دخلوا راني صورتهم لكم عندي. ودابا قنبلة الموسم. اصلا انا مشيت على وديت المضمه، حيت ان شاء الله معروضة في ال week-end، وقلت ان شاء الله الجمعة ان شاء الله غادي لواحد العرس، وان شاء الله قلت ناخذ هكذا شي مضمات تجيني هكذا زوينه، حيت انا ال doré صراحة ما عنديش ودائما تنوحل فيه. صافي finalement هو فاش داير داك ال promotion ديال 150 درهم، قلت ضروري نمشي نشوف شي وحده نجيبها. صورت لكم موديلات خياليين عنده البنات، وكلشي داير لهم 150 درهم، كلشي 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 150 درهم. هذا déjà انا كنت واخده واحد ال broche اللي هو هذا، راه كنت صورته لكم عنده. هذا البنات ممكن ديروه بحال هكذا، ديروا فيه الدرو زعما علاقة كيف ممكن. هذه راه كتدخل هنايا شفتوها، وكتلصقوا هذه في حوايجكم هكذا، كتجي بحال ال broche كيف ما ممكن ديروها في هذه ديالكم. وخديت كذلك عنده هادو ديال المملكة المغربيه، فنين جابهم هادو، راه طوالين، راه ajustables، راه تقدروا تزيدوا تنقصوا كيف ما بغيتو. حتى بالنسبة للناس اللي يجيهم كبيرة راهم كيجيو قدهم هادو. اختي خداتها فيها كلها مزوقه بالخضر والحمر، وانا خديت هادي فيها واحد الجنب احمر وواحد الجنب خضر كيف ما هكذا. واخر حاجة البنات غادي نصورها لكم هي البيجامه اللي خديت. لقيت لكم واحد مول البيجامات ناضي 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 ناضي، عنده داكشي واعر البنات. شوفوا البيجامه اللي خديت، المهم قولوا لي كيفاش جاتكم. هذا اللوين هذا كيجي بالسروال ديالو، اليدين راه حتى هما كيجي فيهم هاد الطونتين هنايا وكلهم مبطنين. شوفوا من الداخل كيفاش دايرة البيجامه ها نتوما. وبالنسبة لديالها السروال ديالها حتى هو راه عريض، المهم عنده les tailles زوينين. ان شاء الله حتى هو راه صورت لكم غير شوية من عنده، حتى المرة اخرى ان شاء الله ونصور لكم بالضبط فين كاين. المهم الا زعما كنتو intéressés بالبيجامات قولوها لي البنات ونمشي نصور لكم ان شاء الله عنده، ونوريكم الطريق ديالو بالضبط، حيت انا ما كنتش زعما معوله نصور عنده، غير كنت دايزه وقلت نصوروا لكم وصافي. صورت لكم غير لقطات، حيت صراحة كنتقدى عنده حتى الملابس الداخلية وصدقوا ليا زوينين. ان شاء الله الا بغيتو نعاود ندير لكم فيديو خاص عنده. المهم دابا غادي نحط لكم الفيديو ديال الانسكان، غادي نوريكم الطريق ديال المجد اللي كنتو دائما تتسولوني، راني نعاود نحطها لكم دابا. بغيت كذلك ما تنساونيش عافاكم البنات بال like ديالكم، خليو لي قليبات، خليو لي مشيشات، راكم وليتو كتنساوني البنات والله الا كنضرب تمار باش نحط لكم فيديو زوين، وباش دائما نحط لكم الجديد، نكون انا الاولى نحط لكم الجديد، ولكن راه ما كنلقاش العوين من طرفكم. المهم الكبيدات ديالي ما تنساوش ليا les likes وكذلك القليبات بحال ديما، وكتبوا لي في les commentaires شنو المحلات اللي بغيتوني نزور لكم ان شاء الله في هاد الايام هادو، ولا شنو les promotions اللي بغيتو، خليو لي في التعليق باش ان شاء الله نحط لكم جديد عما قريب. بالنسبة للناس اللي دخلوا عندي جداد وما عرفوش الطريق ديال المجد، كيف ما كنقول لكم دائما راه كاين هو في قصريه النصر وبالضبط في انسكان. هنا كيف ما كتشوفوا الدخلة ديال انسكان، وهذه هي ال rond-point. اللي حدا هذاك السور اللي فيه دوك الرسومات. كتجيو هنا en face مع الباب ديال سوق الثلاث، كيف ما كتشوفوا راه قدامه كاينه واحد الدخلة ديال واحد القصاريه. شوفوا انتم راه كيبان لكم هنا الانوي، كتبان لكم البنك ديال امنية بنك هو هذا. كتفوتوا كتلقاو هذا السيد هذا اللي كيبيع الفرارن ودوك الفورنوات، وكتدخلوا على ديك الزنقة نيت، واحد الزنيقه صغيرة بلاتي غنوريها لكم. انتم راه كتفوتوا هذا السيد هذا وكتدخلوا على اول زنيقه صغيرة، كتمشيو حتى la fin ديالها. عاد غنوريكم انتم هي هادي، ها هي هادي. غادي تبقاو غادي نيشان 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 حتى يبان لكم هنا الباب ديال قصريه النصر. كيف ما كتشوفوا عندها بزاف ديال البيبان. انا غادي ندخل من الباب واحد، انتم هو هذا اللي غادي ندخل منه. راه كاين حتى الباب الثاني راه حتى هو كتقدروا تدخلوا منه، ولكن هذا غادي يجيكم من ناحية ساهل. غادي تدخلوا من هذا الباب هذا وغادي تمشيو نيشان حتى كتساليو الزنقة، غادي يبانوا لكم الدريجات. راه غادي نصورهم لكم دابا باش تشوفوهم. سمحوا لي راه مع كذا الطريق تكون عامرة. كتوصلوا لهاد الدريجات هادو كيبانوا لكم، ها انتم غيبانوا لكم اواني المجد. كتطلعوا مع دوك الدريجات، كتطلعي يا لاله، كتطلعي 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 حتى كتطلعي حتى كتطلعيهم. المهم انا راه طالعه هنا السخفه شداني. كتطلع مع الدريجات وكدوري على اليسار، كتبقاو غادي نيشان حتى لاخر محل اللي هو ديال المجد. البنات شوفوا لقيتو جايب هادو مربعين، صراحة عجبوني اكثر من داك المثلث راه هكا اللي كنت كنقول لكم عجبني. دابا finalement شفت هذا وعجبني، شوفوا كيفاش داير. ولقيت عنده دوك ديال الشمعة زوينين حتى هما بحال ديالي اللي كنت خديت، وفيهم هذا الشكل هذا وفيهم هذا. اختي دابا خدات هذا. صراحة دخل بلاطويات جداد. شوفوا هذا حتى هو دخلو جديد. هذا باقي كيمشي هكذا. لا قال لي بغيتي هذا بوحدو. شوفي هاد الطبيله فن هادي تحطي فيها نيت البسطيله. طبيله زوينة. شوفوا بحال الكيسان ديالي هما جات فيهم موديلات فنين. شوفي هادو زوين، فاطمة دخلهم ثاني. هادو هما اللي يقول لك داك البريد. شوفوا زوينين، راه الكيسان كلشي داير فيهم promotion. هما بحال هادو اللي دايرة انا تحت من التلفازه اللي وريتكم. شوفوا هانتوما البنات لقيتو جيب هاد العصارات هادو، شوفوا كيفاش دايرين. وهذا راه ديال بلاستيك و la marque راه تاتش، راكم عارفين la marque تاتش. حتى هذا فيها بلاستيك. هادو ديال بليكسي البنات، والله الا زوينين incassables. يعني طحنوا الزاج بيقول لك ثلج، ياك ثلجانيه. شوفوا البنات انتما فيهم الوينات بانوا لي انا ولا لون واحد. فيهم 3 4 الالوان. شوفوا انتما فيه الابيض وكاين هذا اللون، كاين الاحمر حتى هو. واش قلتي من لون اخر؟ فيه 4 الالوان، فيه الاحمر ال orange ياك، والزرق والابيض وال orange. وال orange. هانتوما البنات. والثمن ديال هادو عزيز 160 درهم. 160 درهم هادو الثمن ديالهم. البنات عاوتاني راه دخلت هادي في الجديد، هادي ديال الشباكيه وسباغيتي ديال تاتش، la marque تاتش. غنوريها لكم حتى هي كيفاش دايرة. شوفوا فيها بزاف ديال الريوسه، ال qualité ديالها زوينة. المهم غنحلوها دابا ونوريها لكم كيفاش دايرة، حيت يلاه دخلت دابا. ها انتم البنات كاينه هذه اللي قلت لكم دابا ديال اللي كنسرحوا فيها العجينة وكتقطع لكم حتى بالنسبة للسباغيتي. هذه راه فيها حتى ل6، راه حيت garantie هذيك باقي كتحيد. شوفوا اللي زوين في هذه راه كتبقى هذه، بغيتو تخدموا تسرحوا بها la pâte تسرحوا بهذه، sinon الا بغيتو دوك السباغيتي والاخرين هي راه كتحيد من هنايا. وفيها بالنسبة للترقيق ديالها حتى ل6. ها انتم شوفوا كيفاش دايرة البنات. المهم بالنسبة لهذا كنت شاركته معكم الفلتر ديال الماء، الثمن ديالو راه 100 درهم، غير انا غلطت كنت قلت لكم 60 درهم. راني طقيت لكم ال commentaire البارح باش يبقى لكم طالع الفوق. دابا راه اغلبية البنات راه عرفوا الثمن، غير الناس اللي كيتفرجوا في الفيديو. المهم راه كما قلت لكم 100 درهم الثمن ديالو. وبالنسبة للون راه كلهم فيهم الخضر، حيت سولتو قال لي الخضر. كي دايرة لاباس عليك؟ بخير كلشي مزيان الحمد لله ربي يخليك حبيبتي. شوفوا كاينه حتى هاد المقله هادي ديال تاتش، شوفوا كيفاش دايرة. هادي تقدروا ديروا فيها الحرشه، تقدروا طيبوا فيها حتى. كنافه، بغيت نقول لكم الكنافه، سمحوا لي. هذه زوينة البنات بصراحه. العبار ديالها 36 كيف ما كتشوفوا، تقدروا ديروا فيها شحال من حاجه. هانتوما والله الا فنه هذه البنات. حتى بالنسبة لداك ديال التريد ممكن انكم ديروها فيها، ولا البايله حتى هي تقدروا ديروها فيها. بالنسبة للمقله البنات الثمن ديالها 140 درهم. هانتوما اللي بغاها يسول عليها، هي راه ديال تاتش. البنات دخلت هذه ديال المصلوح، الثمن ديالها 180 درهم. هذه راه الماركة ديال تركيا، inox. شوفوا البنات هانتوما راه كلها inox من التحت، وصراحة كتبان صحيحه. هذه ها هي la marque ديالها. تشوفوا هادو اللي كنت شاركت معكم، ها هما راه جاب فيهم هاد الصغار هادو في ال noir وجابهم في الابيض. شوفوا كيفاش دايرين واعرين هادو، شوفوا كيفاش دايرين، حمقوني صافي هادو. المهم غادي نشوف العبار ديالي، نقدر نبدل الكوزينة ندير فيها دابا هادو. صراحة حتى هادو عجبوني، غنوريكم ال qualité ديالهم فنه. هانتوما هو ال noir ديالهم وهذا الابيض، شفتوا. البنات عاوتاني في طاتش دخل هذا المقراش هذا، الصراحة زوين وثقال تبارك الله. شوفوا وهاد اليد راه ما كتسخنش. هذا 180 درهم وهذا 200 درهم. هو هذا فيه 2 ايترو ونص وهذا فيه 3 ايترو. كاين هذا الميزان حتى هو ديال طاتش. راه هاد السلعة كاملة اللي دخلت دابا ديال طاتش الثمن ديالها 100 درهم. راه هذا غير promotion، وحتى هذا الثمن ديالو 100 درهم. كاين كذلك هادو، بالنسبة للناس اللي تيبغيو يعبروا بحال هكذا les ingrédients ديال الحلويات، هذا ضروري عند كل مرة خص يكون عندها ميزان. كاين هذا الشكل هذا اللي عجبني فيه اكثر هو انك ممكن تعبري فيه بحال هكذا، بحال الدقيق، وهذا ممكن تعبري بهذا، وكاين مع هذا ال bol ديالو. وكاين هذا الشكل هذا، شوفوا حتى هو راه ديال طاتش. المهم غنشوف دابا الاثمنه ونقول لكم. كاين بالنسبة لهذا البنات، هذا الثمن ديالو 160 درهم هو ال bol ديالو. هذا ال bol راه ممكن تستعملوه في حاجة اخرى وممكن تعبروا به. وبالنسبة للثمن ديال هذا شحال؟ هذا داير 80. هذا الثمن ديالو 80 درهم. حتى هو البنات راه فيه هذا ديال بليكسيغلاس، حتى هو ممكن تعبروا فيه، حتى هو زوين صراحة. هذا حتى هو بالنسبة la marque ديالو راه طاتش. طاتش بلا ما نهضر لكم عليها حيت اصلا ما شاء الله زوينة la marque ديالهم. ها انتم كاينين هاد الكاسرونات الصغيورين هادو، تقدروا ديروا من الحليب للقهوة حتى الشكلاط الا غدوبوا فيهم الشكلاط. هادو راه ديال الكرانيت، كاينين فيهم ثلاثة المقاسات وكاينين فيهم ثلاثة ديال اللوينات. حاولت انا نصور لكم كاع اللوينات اللي تقدر زعما تلقاوهم. شوفوا المهم بالنسبة لهادو البنات راه سولتو قال لي كل عبار فيه اللون ديالو، يعني النمرة 4، النمرة 3 وهذا النمرة 2. فهمتي، يعني ما غاديش تلقاو الصغير ديال هذا اللون هذا. بالنسبة لهادي الثمن ديالها 40 درهم، 45 وهادي 50. وكيف ما قلت لكم راه كل عبار فيه المقاس ديالو، يعني ما كتلقاوش هذا اللون هذا في هذا الصغير ولا في هذا المتوسط. كاينه هادي ديال البانيني، la marque فوما، ديال الجابون. ها انتم صراحة كتبان زوينة وكبيره. ها انتم la marque ديالها كيفاش دايرة، والثمن ديالها 190 درهم. كنتو سولتوني على هادو ديال البانينيات، راه كاينين عنده في بزاف ديال les marques. وكذلك بالنسبة للكوكوتات كنتو سولتوني عليهم، راه ان شاء الله غادي يدخلهم لكم عما قريب. فوليا الجديد هادي centrifugeuse، هادي كتسيباري لكم العصير من داك اللب ديالو. واش هادي جميع واش الفواكه كلهم ياك؟ يعني ماشي ضروري غير الليمون. هانتوما البنات سولتو راه قال لكم جميع الخضر والفواكه. كما كتشوفوا وفيها ثلاثة ديال الفيتاسات. شفتوا البنات كتبان زوينة هادي حتى هي parmi الجديد اللي يلاه دخل اليوم. راه قلت لكم كيف ما جات السلعة صورتها لكم. بالنسبة للثمن هو يشوف دابا الثمن ويقول لنا. هانتوما راه فيها ثلاثة ديال العبارات. المهم الخضر والفواكه كديروهم هنا، هنا تيتخوا فيه العصير وهنا تيتلح فيه داك ال déchet ديال داكشي اللي تعصر. صافي البنات. المهم بالنسبة للثمن ديال هذا 230 درهم. البنات كاين هاد العلاق هذا ديال تاتش حتى هو يلاه دخلو دابا. هذا راه inox البنات، فيه جوج ديال les niveaux كما كتشوفوا تبارك الله راه كبير هذا. حسن هذا شحال الثمن ديالو؟ هذا 350. الثمن ديالو 350 درهم. ها انتم كاين هاد ال cafetière هادي حتى هي راه في ال noir، كتبان زوينة وفي القياس. شوفوا تقريبا بحال الشكل ديالي، فيها 6، يعني بحال ديالي. زوينين هادو البنات، راه وريتكم الطريقة ديال الخدمة ديالهم زوينين. ها انتم هنا الا شفتوا كتكبوا الماء هنايا في هنايا. وهذا كيكون الصفي، وهذا هو باش كتعبروا هنايا. وبالنسبة للماء راه كتحكموا فيه نتوما من هاد الجهة الاخرى. المهم تنوريكم الطريقة ديالها. قلب قلب هكا. ها انتم بالنسبة les tasses هما تتحكموا فيهم من هنايا، راه بحال الشكل ديالي. بغيتو مثلا جوج كيسان كديروا الماء حتى لهنا، بغيتو اربعة الكيسان كديروا الماء حتى لهنا وصافي كتخلوها كتخدم. بالنسبة للماء غير كتشوفوا الماء صافي نزل لكم، صافي كتعرفوا راه بلي راه سالات وكتطفيوها من هنا، يعني ما تدخليوهاش شاعله دائما. الثمن ديال هذه 180 درهم. وبالنسبة la marque راه تاتش، ماشي بحال ديالي انا راه غير العادية، وهذه راه la marque ديالها تاتش. البنات ها نتوما راه دخلت هذه ديال l'épilation اللي كنديروا لل duvet، وبالنسبة للحجبان اولا النيف ولا اللودنين، الناس اللي عندهم مشكل ديال الزغب تيكون هكذا خارج من النيوف، راه فيها جوج ديال les supports. شفتوا الثمن ديال هذه 90 ياك، 90 درهم. راه كانت مقطوعة، ها هو راه رجعها عاوتاني بنفس الثمن اللي كانت، راه واخا دابا تزاد في السوق. بنات بالنسبة لهذه ديال الوجه، الناس اللي كيبغيو يديروا ال soin في دارهم ان شاء الله. البنات اللي فيها لي كتقول لي تجلد، هي شريها عند مجد كنخبيها انا ما كنعطيها حتى واحد. المهم ها نتوما هذه ان شاء الله تمشي للدار ونصور لكم، حيت اصلا نيت غدا ولا بالغدا غندير ال soin لوجهي ان شاء الله، وغادي نشارك معكم الطريقة ديالها رائعة البنات هذه، وغنوريكم حتى كيفاش كتخدموا بها. والثمن ديالها هو راه ديالها 100 درهم، انا راه كنت واخداها بشي 180 درهم ولا 190 درهم. ها نتوما عاد خلصت عليها التوصيل، هو راه قلت لكم راه كيدير اثمنه صراحة مناسبة. البنات واحد القرعة راه كنبارطاجها غير البارح في انستغرام، ها هي راه كتستر من هنا، زوينة هادي. شوفوا كيفاش دايرة هادي، تقدروا ديروا فيها العصير، تقدروا ديروا فيها الماء. هذا راه كتسدوا بها هذا، شفتوا، وهذا تقدروا الا بغيتوا تسدوا القرعة تقدروا تسدوها بهذا، زوين الشكل ديالها. وهادي تقدروا ديروها هكذا. شفتوا شحال الثمن هذا حسن؟ هذه 30 درهم. والله الا فنه. شوفوا البنات 30 درهم. البنات كاينه هادي، شوفوا راه دايرة دابا 200 درهم. هادي ديال الكريب وديال البغرير، هادو راه دوك اللي محفرين هنا، اللي متقوبين بلاصة البغريره وبلاصه الكريب. الثمن ديالها داير لها promotion 200 درهم. بالنسبة للاخرين اللي كنتو سولتوني على هذيك اللوحة ديال الطهي الكهربائية راه كاينه عنده، غنصورها لكم دابا حتى هي، حيت بزاف منكم سولتوني عليها. هادو اللي كنتو سولتوني عليهم بزاف ديال التساؤلات جاوني عليهم واش باقيين كاينين، هما راه باقيين كاينين، يلاه دخلوهم عاوتاني. بالنسبة للاثمنه غنقول لكم دابا الاثمنه، حيت كل وحده والمقاس ديالها، كاينين الصغار، كاينين المتوسطين اللي هما هادو، وكاينه الكبيرة. بحال ديالي انا عندي الكبيرة وعندي المتوسطة. المهم صراحة فنين هادو قسما بالله الا الرحمة سيدي ربي، خاصة في رمضان اي حاجة بغيتو طيبوا فيهم راكم كطيبوا فيهم، خاصة بالنسبة لدوك البطيبيطات الصغار اولا الحريشات ممكن ديروهم كاملين دقه واحدة وكطيبوهم. يعني من الاحسن انكم تشريو الكبيرة، كطيح لكم صراحة زوينة واقتصادية. بالنسبة للثمن ديال هذه 280 قلتي لي 28 على 28، 28 على 28 سنتيم، وهذه فيها 70 على 23. نديروهم ها انتم كاينه هذه 46 على 26، 350 درهم، والكبيرة فيها قلنا 70 على 23 دايرة 450 درهم. شفتوا كما قلت لكم هذه راه كطيح اقتصادية، وراه قال لي راه باقي الكبيرة على هذه حتى هي كاينه عنده، كاينه كدير 480 90 سنتيم مزيانه. قال لكم 90 سنتيم ب 480 درهم، يعني الكبيرة كاع الا بغيتوها راه رائعة. المهم انا قلت لكم عندي هذه المتوسطة هذه وعندي الصغيرة، على حسب شنو بغيت نطيب فيها. صراحة والله ما ندمت عليهم، وضروري غتحتاجوها في رمضان. هذه اللي ما عندهاش ضروري تاخذها، ما حدها مازال ما غلط، راه الا قرب رمضان ان شاء الله راه هادو كلهم غادي يتزادوا في الثمن. ها انتم ها هو الجديد في هادو، يلاه دخلت هذه، شوفوا حتى هي الموديل ديالها داير بحال الحوته، زوينة هاد الشكل، ما عمرني صراحة شفتو. وبشحال هذا حسن؟ 230 درهم. تبارك الله راه كبيرة، غادي تقدروا ديروا فيها حتى المرقه البنات، وممكن طيبوا فيها حتى البايله. بالنسبة للناس اللي كيبغيو يديروا البايله راه ممكن زعما طيبوا فيها وتاكلوا فيها نيت en même temps. شفتوهم، وحتى هي كيجي مع الخيط ديالها، الخيط ديالها راه فيه transfert ديالو. ودابا حبيباتي جبتكم معايا عند اكسسوارات الاجوادي الغني عن التعريف، اللي كان دابا صافي ولا معروف ومعتمد عندي، صراحة هو اللي كيعجبني نتقدى عنده، وصراحة كيجيب des articles زوينين وكيدير اثمنه جد مناسبة، ودائما تيدير des promotions لي زوينين بشهادة الجميع. الحمد لله اي محل. صورتوا لكم كتمشيو بعينيكم مغمضين. شكرا على الثقة ديالكم اللي دائما كنلمسها في كل فيديو كنحط لكم، لا يخطيكم عليا. كذلك اليوم حتى عند المجد ما شاء الله ما شاء الله كلشي كيقول لي راه شفت الفيديو وجيت كنجري باش ناخذ داكشي اللي عجبني. شكرا على الثقة ديالكم، وان شاء الله نبقى دائما partager معكم الجديد. هنا شوفوا البنات، جيت عند الاجوادي او الاكسسوارات الاجوادي عند جمال. هنا كيف ما كتشوفوا بديت كنختار المنظمة اللي بغيت. حتي والله القسم البنات كنشوف كل موديل كينسيكم في موديل، كنقول صافي غناخذ هذا الموديل هذا، كيبان لي الموديل الاخر كنقول لا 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 ناخذ هذا. اختي كتقول لي serveur تعطلنا مع خلات ولدها في الدار. الماما عرفتي ما نعاودش لكم، ما شاء الله جيب سلعه فنه. بالنسبة للمضمه البنات كلهم داير لهم 150 درهم، 150 درهم البنات. اللي بغيتو كبيرة صغيرة اي موديل بغيتو 150 درهم. البنات ما تفلتوش هاد اللمسة هادي، والله ما غتلقاوها في شي بلاصة واحدة اخرى بهاد ال qualité هادي. شوفوا راه هنا بديت كنختار، في الاول شفت هادي، من بعد عاوتاني شفت وحده اخرى. هانتوما هما موديلات وحدين اخرين، كاينين شي وحدين قسمين بالله البنات تشوفوهم غتقولوا هادو ذهب. عرفتوا والله الا احتاريت صراحة، احتاريت كنقول راه صافي غنختار هذا الشكل، كيبان لي شكل اخر. ها انتم شوفوا هذا الموديل الاخر، هذه صراحة هي اللي خديت، عجباتني simple وهكذا طويلة، عجباتني. حتى راكم عارفين بالنسبة للناس الغلاض اللي كتكون هكذا الكرش من الاحسن شي حاجة اللي simple. ها انتم قولوا لي اش من شكل عجبكم، واش الاولى ولا الثانية ولا الثالثة. هانتوما البنات لقيت لكم ال sautoir، يلاه دخل غنصورهم لكم دابا، نصور لكم موديلات شي حاجة اللي واعرة. امين شكرا. هانتوما وين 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 داكشي رائع. mais انا غنصور لكم خفا دابا انت دابا لي جديد. شوفي هذا حتى هو جديد واقيلا. شوفوا السلعة يلاه دخلت. المهم كما قلت لكم سارعوا قبل النفذ. هادو تا هما جداد هادو. شوفي هذا جديد. غادي نستحملو باش نصورو. هانتوما شوفوا الموديلات ديالهم، موديلات الجداد اللي جاو دابا في ال sautoir. المهم غنصور لكم انا شي وحدين. هانتوما هو الموديل الاخر، وكاينين موديلات اخرين حتى هما. شوفوا لي هذا الفنين البنات، واعر هذا، واعر هذا حتى هو يلاه جا جديد، هو زوين. وريهم هذا حتى هو. هانتوما شوفوا هذا راه طويل، شوفوا قداش. بالنسبة للطول راه قلت لكم فيهم مقاسات الكبير والصغير على حسب نتوما شنو بغيتو. راه ما شاء الله السلعة يلاه دخلات. كاين موديل تينسيكو في موديل، راه السلعة قلت لكم باقا جديدة كيف يلاه دخلت اليوم انا صورت عليكم. هانتوما شوفوا ديال الفانكليف هادو راه جيبهم في اللوينات، راه كاين عندهم اللوينات زوينين فيهم. وريهم هذا حتى هو كيبان زوين. ها هي هاك كيديروا. شوفوا ال noir البنات كيفاش كيبان. هادو راه ممكن تقلبوهم، راه كيتقلبوا simple كيف ما تقلبوهم هكذا ملونين على حسب نتوما اللبسه اللي لابسين. شوفوا هذا الموديل حتى هو، هذا كنت وريتو لهم واحد الشكل اخر ديالهم، وهذا هذا الموديل اللي دايرين في هذا حتى هو يلاه دخل. شوفوا لي هذا اللي كيجي حتى هو بلدي، تقدروا ديروه هكذا مع جليلبات ولا قفيطنات، كيجي صراحة حتى هو زوين. هذا déjà صورتو لكم. شوفوا هذا الموديل، هذه سنيسله، هذه سنيسله، هذه سنيسله. بالنسبة للسنيسلات البنات راه تما دخل فيهم الجديد. كما قلت لكم من الاحسن انكم تجيو وقولوا لي جبت لينا الجديد وغادي يوري لكم. شوفوا البيض ديالو راقي، هذا البيض هذا شوف هانتوما كيفاش كيبان، صراحة زوين هذا. واعر هذا. شوفوا البنات هذا الموديل حتى هو رائع، هذا بحال الكورميطه اللي كانت عجباتكم اللي خديت عنده، راه نفس design اللي كاين في دوك الحجارات بحال الموديل ديال الذهب. شوفوا هذا حتى هو، هذا حمقني واعر هذا. انتم هذا حتى هو كيجي زوين في البيصه، راه مباشرة كيبان لكم احسن من التصويره. دائما تنقولها لكم التصوير مع الاضاءة تيكون شي شوية ناقص. هانتوما حتى هذا راه الفانكليف، شوفوا كيفاش كيبان واعر واعر واعر. هذاك تقدروا تلبسوه مع العصري كيف ما تقدروا تلبسوه هكذا مع الحوايج التقليديين. شوفوا حتى هذا واعر، هذا عمرني ما شفتو شي بلاصة حتى هو، الصراحة فنيون حتى هذا زوين. وكلهم راه قلت لكم vrai acier inoxydable، راه ما تيكشفوش. بالطبع. وبالطبع انا راه ماشي تنقول لكم راه ما تيخسرش ولا، راه بالطبع ديالو. شوفوا الموديل ديال هذا كي داير حتى هو. انتم راه هادو طوالين البنات، راه قلت لكم طوالين في الطول. وبالنسبة للناس اللي تيبغوهم قصار، راه ممكن هادو تقصروهم في الشدة ديالهم، كيف ما راه كاينين المقاسات الاخرين الصغارين. هذا دوزناه المرة اللي. البنات هادو ديال هانتوما ديال المنتخب، كاينين هادو فنين، داير ليهم دابا 20 درهم غير هاد السيمانه، صافي 20 درهم. normalement غير رجع 40 درهم، يعني غتولوا تاخذوا وحده ب 40 درهم، دابا داير لهم 20 درهم. الله غلا على مسكين. يلا. بالنسبة للناس اللي غيدخلوا عندي جداد عاوتاني الفيديو، غيسولوني على الموقع ديالو، راه حتى هو قريب قريب بالضبط القصريه اللي وريتكم. اي واحد سولته على اكسسوارات الاجوادي راه غادي يوريه لكم، ولكن باش تاكدوا راه المحل ديالو مكتوبة فيه هكذا اكسسوارات الاجوادي. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. هنا جيت عند مول البيجامات، صراحة نسيت ما صورت لكم رقم المحل. عارفه البنات جاب بيجامات واعرين، واهم حاجة عنده les tailles الكبار، داكشي باش عجبني. ان شاء الله حتى نعاود نرجع لانسكان ونصور لكم المحل ديالو ونصور لكم les accessoires اللي كاين. اش من اكسسوارات تلفوني، les اكسسوارات اللي عند اجوادي. بغيت نقول لك الملابس الداخليه، عنده les chemises de nuit، عنده الكولوناج، عنده داكشي واعر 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 البنات. ان شاء الله تنرجع ونصوروا لكم.